ايه ده؟ مش قصدي يا صبري، والله العظيم مش قصدي. قصدك ايه ولا ايه؟ ورب اللي خلقني لو راجل غيري كان فاتلك الدنيا باللي فيها. انت اللي عمال تحرق في دمي، فرح ايه اللي هيتأجل ده؟ يا بنت خلاص مش هأجله، ولو انت مش مقدرة ظروفي يا بنت الناس انا هطلع اجدع منك واقدرك. ودخلتنا في ميعادها يا بنت. بجد يا صبري؟ بجد بنت زغرات. لا مش عاجباني، لا لا مش عاجباني الزغروت. ايه ده؟ بنت انا ما بعرفش اعيش من غيرك. خلاص بقى يا بنت خلاص. يلا زغراتي، بقول لك زغراتي.